اسرع وصفه معسله للقلب تقدري توجديها غير في 10 دقائق، والمكونات موجودة في جميع البيوت الجزائرية. وصفه اقتصادية وبزاف بنينه. نسحقوا زوج حبات تاع بيض، علبة ياغورت طبيعي، كاس مارغرين تكون دايبه، قرصة تاع الملح، مغرف صغيرة تاع la vanille، وكاس تاع كاوكاو محمص ومرحي. اللي ما عندهاش كاوكاو تقدري ديري جلجلان، noix de coco، هنا يقعد اختياري. mais الكاوكاو ديري غير ب5000 يكفيك. ونزيدو كاس ونص تاع السميد يكون متوسط ماما. نخلط هاد كامل المكونات ونزيدو هذاك النص اللي قلت لكم عليه، كاس ونص تاع سميد متوسط، هذا هو السميد اللي نستعملو. ونضيفو كاس تاع فارينه و sachet تاع خميره الحلويات وزن 10 غرام. نبدا نخلط في الخليط ديالي ونخليه يريح حوالي 10 دقائق. لهنا لا شتي الخليط ديالك مازالو يتلاصق، زيدي كاس فارينه واحدة اخرى. لهنا ça dépend السميد ديالك والفارينه. نشكلو des boules وزن 30 غرام. نجيبو هذاك السميد اللي وريته لكم متوسط تاع ماما، نرمدو كامل هاد les boules ونحطهم يطيبوا في ال four. نشعلو على 180، شعل من تحت، كي تشوفوا حمار من تحت شعلوا من الفوق. وال sirop اللي كنت وجدتو، زوج كيسان تاع السكر، زوج كيسان تاع ماء، tranche تاع قارص، كي يبدا يغلي حسبوا 10 دقائق وطفوا عليه وهو سخون. هذاك الحلوة ديالنا وهي سخونة نعسلها بهذيك الشربات تكون باردة. et voilà، هذه هي الحلوة تاع اليوم، بزاف بنينه وتذوب في الفم.